سلام ولدي إذا أغاني بزعبا فاونديشن هاير بزحات ولا تيك توك لايف كاتهولو ناي فاونديشن ناي هاير قلبلنا تبلو خمون دويلكم علىهم ناي فاونديشن هاير انتاي تبلنا تبلو كلمة حج فيديو سريحا يري اب تيك توك علىكم كتو يدخليهم نناتو مخسب انكسارنا لهو قل حج او ليكم كتزار زلخو ابتم فاونديشن از هاير زبهال اب 10 حد خفلي كفتون هولو فتون وفتن عندي كن كابتاش عكفلي دبزح بيت مرتات كابتاش عكفلي ان تاشعي 10 ين بتم قلعت فاونديشن وي هاير زبلون بفلا 10 كفل مالتي سلازي اتا 10 حدا مسبوق تدخل فتون وفتنا جنا 10 كلو يوم فاونديشن هاير زبحال بوتهم دفولتو دبزح بيت مرتات مالتي بعلم تم قلعت بون انتهوا فتون تلك يوم بعلم هاير بلو وي فاونديشن بلو مالتي حج انتاي زي اخ حلف ذي نزوم ولدي عسرت حاجة هوينم دقوهم دحم زعبهم دونجي ناس نزلنا لتم 10 ويتاشا عكفل زلو دقوهم فاونديشن إنا هنقبر إيرو موسينهم زلو ويتم بيت مرت فاونديشن كتقولوا يخم زبالوهم جن انتاهم مخرق بدالي مسيلكم فاونديشن أنا خم ناتينا ولكي أيدو كفوني حدا الكاب فاونديشن تم تقولت بي دروتي زقورنات كامت أي أوكي أبي يونيفرسيتي مخالوكون أبي زخون النقر ألو ودرت جن كاب حرف أخطر فيه فاونديشن نايك قللت إني زبحال هاير كابرت أزبله جن اتقلل فتنة زبحال قلل حالفو دمسلك كجن نخد حالفو قليل أكون كاب كت حالف كتر فيه كوميتناتو structure مالتي سلزي هذا تحاولون تقولت بي بزح كسا يكونن دحك أني كاب حالف خالف طرفو سلزي هنا زيادة التبابع عمتي فتنة هم كم يسرعوا فاونديشن نقبر لنا يوم 10 كفل مو عمت حليفهمو 10 حد عمت كم يجرم حليفهمو ده حال طرفو تاريخنا يوم دقمو إندجنا طرفو حجي حد جزء أقدمهم أخلاف تسهلوا مساكم يمودوني خاطر مالتيو بس مهنيات تايخ بدل دقهم ده حتى شعك كفل لهم كوينهم ويا 10 كفل لهم كوينهم حطوهم فاونديشن لهم زلهم أب هاير فاونديشن لهم تدوني هاير تم بيت مرتخن تايبلو فاونديشن هم تقول جيم زبلو زحط مسلم ولا هاير نمفلات صبوي عند حد أدقهم على هاير نازلنا لهم صبو هاير كوينهم بزح فتحلو مال ديكونسي قل بزح تعال وسيهم حال صبو كم تخلين أب فاونديشن يزلهم تيلهم قل 10 كفل ويتاشا كفل تخلينهم إزاي صبو أكونن عدل كلهم تعيرم لو بيت مرتب بقعد كم دلوا ماريو كابت فاونديشن زبهال أب هاير زبهال كسوغرو كان حجزوا مالنا مهنيات أب 10 حد خفلو ترجموا تفرط وفلولي مسفرط فاونديشن هيدا هاير دلي مهنيات دحرا انجينير كونيز دلي دحرا أبقلنا نيرسين كورس كأبتيز دلي كاب فاونديشن دمسنا تبغى يكوننمو هاير يزدل زلولو أو 10 حد خفلو مسبوط صحو جن ترجزية تحطرم حجي بيت مرتات كل جزية نحط صبو سجيم كارينها كاب فاونديشن أبت هاير حد فخان جن أب 10 حد خفلي نزخول لقولتهم قلت جزية سبل حطرم كومتهم هارس زلونا ولا بزي برايفت نمرو علو فاونديشن غير ممكن بيت مرتين مسانا تصير زلوا ناب هاير نغيروا حجي أزيو أشجاري مستحثرتنا جزية سلازي دقوهم أبيكم دلوا قديمكم فلوس موني أبتمت أيام تجمع كم تسألهم تتخيلوا بقوانو تعيرم كاب فاونديشن ناب هاير كحالفو أب 10 كل دحكم قبل فترة حج علو 10 عمت ملو تعيرم مثلا بيت مرتي أعمل لني رأيني هاير تفتينا حال في غير إلهم يرئيهم مش أتم بيت مرتي يحلفوهم زي أقول لكم دلائل بروح معلتي أم